تواصل معي احد الاشخاص وانه هو لاجئ في تركيا وطلب المساعدة وقال انه اني محتاج اسافر الى كندا، وطلب منه الشخص الى يعني حتى يسافر الى كندا مبلغ 30,000 دولار فقط حتى يسوي له معاملة الكفالة انه ويجيب له كفلاء. الشخص قال انه 30,000 دولار فقط حتى يوفر له الكفلاء وياخذها له، يعني 30,000 بس فقط حتى يروح لكندا بس، ومبلغ آخر لأنه هو كونه عائلة لازم يأمن مبلغ ما أعرف 30 إلى 40 ألف لخ، يعني 60,000 دولار فقط حتى يجي لكندا. فقال الشخص شنو أسوي؟ شنو الحل اللي أسويه بهذا المشكلة؟ يعني أنا دا أتواصل معي ويريدون إنه فقط يعني فقط للمبلغ حتى أعطيه حتى أجي لكندا 30,000، ولازم أأمن بالبنك مبلغ 30 أو أكثر من 30,000 دولار، يعني total 60,000 دولار إنه حاليا. فقال شنو نصيحتكم؟ فقال ممكن تشارك الفيديو حتى.